Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Alors mes chers candidats, on se trouve aujourd'hui pour continuer notre activité ou bien notre analyse de sujet de bac. Et cette fois-ci, on va voir le sujet de la série 2017 qui a été fait par lettres et philosophie par la filière Hadi. Pour signaler que les sujets ils ne sont pas faits uniquement pour les scientifiques ou là pour les lettres ou là. هذا le sujet اللي راكم تشوفوا فيه يقدروا يديروه لي لونغ يقدروا يديروه باسكو كاين بزاف دي بوين ان كومون entre vous sauf كاين برك كيما le contenu critique هذا il est uniquement fait par les langues étrangères sinon كلش راهو يتشابه ستيل ديريكت ستيل انديريكت مارك دو سوبجيكتيفيتي كلش راهو داخل في لي 3 فيليير بون رايحين كيما مالفين رايحين نهزو احنا لو تكست تاعنا قبل ما نقراوه رايحين نهزو نديروا له لا نيميروتاسيون هكذا on va faire des cercles كل فيد كيما كنا نهضروا هو باراغراف ومن بعد كل باراغراف راح نرقموه on va numéroter لي باراغراف تاعنا باش يسهلوا علينا المهمه كيما قلنا هذاك اللي يجي من الاول مكتوب هكذا اون ايتاليك يعني يجي مايل هكذا وكتبه تاعو ما تشبهش لهذا هذا ماهوش باراغراف هذا سي ان شابو واي جمله صغيره من الشتال لهنا تبدا بفيد هي باراغراف هذا واش هو بغيت بك باش نفهمكم دونك هذا لو تكست il n'a pas un titre هنايا عندنا هذا سي لوتور ها هو ها عندنا دو زوتور عندنا دوسي لارجون هذه سي لا سورس ولا لوفراج قلنا هذا سي لوتور لي باراغراف خلاص بون رايحين هنايا رايحين نشوفوا رايحين نشوفوا هنايا اون فا لو سكروتي يعني رايحين نشوفوه برك ومن بعد رايحين نشوفوا ثاني لي كاستيون تاعنا رايحين نشوفوا لي كاستيون تاعنا ثاني نضربوا طله برك عليهم جوست اون فا لي سكروتي يعني رايحين نشوفوا برك ماناش رايحين نجاوبوا جوست رايحين نشوفوا برك ابري كي نشوفوا هاهو نشوفوا برك نضربوا طله نشوفوا وينهم لي كاستيون شويه ساهلين من بعد هذاك راح نشوفوا ومن بعد راح نديروا لا بروميير ليكتور pour découvrir le document ومن بعد راح نديروا لا دوزيام ليكتور فيها راح on va cerner ولا يسمى نديروا لي فراز تاعنا باش نشوفوهم اون ديتاي من بعد نقراوهم ونركزوا عليهم العوض اللي نديروا بليزيور ليكتور يعني نديروا 7 8 9 تاع لي ليكتور ما نديروهمش حنايا رايحين نقراو لي فراز نركزوا عليهم احسن ملي نقراو هكذاك برك ونتيهو ونغيسو بلا فايده دونك هذا هو هاهي صافي هذه في لا دوزيام ليكتور نتا راك تقرا او ميم طون راك دير في لي بوين هذو ومن بعد رايحين نديرو لا تروازيام ليكتور تاعنا هذه لا تروازيام ليكتور تاعنا رايحين كشغل اون فا فيريفيي او بيان اون فا انتربريتي لي ريزولطا تاعنا رايحين ناكدوا الاشياء هذوك اللي قريناهم انا دوكا راح ندير لكم لا ليكتور تاع النص تاعنا ونعاودوا نكملوا لي زيتاب تاعنا الوغ تاكدنا كامل من لي زيليمون بيريفيريك كي كومبوز سو تيكست دوكا راح نديروا لا تروازيام ليكتور ومن بعد رايحين نقراو السوجي تاعنا ونقول لكم واش نديروا في لي كيسيون تاعنا نقول لكم واش نديروا فيها الوغ دو نو جور بون بك باش نفكركم على الكتابه اللي يغلط في الاسطر واش يدير صبعو هنايا واحد وهذا ستيلو هنايا كي يخلص من هذا يهبط ستيلو على بالي بلي تبان لكم حاجه تافهه بصح معليش انا ولا غادي نشاركها ومعليش المهم نبدا هكذا ندير يدي هنايا ندير هكذا على بالك كي طراطي اون فراز يروح لك كلش دونك صافي هنايا راح نبداو alors de nos jours le pouvoir d'achat des jeunes se voit augmenter et leur mode de consommation a nettement changé. Ces nouvelles habitudes les encouragent à dépenser toujours plus et donc à s'endetter plus facilement. En effet, ils peuvent désormais s'offrir grâce à leur argent de poche ou leur premier salaire des articles onéreux tels que des habits de marque
et en plus grande quantité qu'auparavant des jouets, des articles de sport et de musique. Avec le développement de la téléphonie mobile et des jeux virtuels, ils ont accès à de nouveaux supports tels que les jeux à pratiquer sur console ou sur ordinateur, seul ou en réseau. Selon l'Institut suisse de prévention de l'alcoolisme et autres toxicomanies, le nombre de jeunes qui utilisent Internet de façon démesurée est estimé entre 100 000 et 150 000 et 150 000. De plus, la démocratisation des voyages grâce à l'offre grandissante des compagnies low cost procure aux jeunes le sentiment d'une aisance financière qu'ils ne possèdent pourtant pas et qui peut les amener à s'endetter. Plusieurs facteurs convergents pour créer une situation individuelle difficile à redresser, citant d'abord le fait d'une société tendant à l'individualisme et au refus de la modération et de l'épargne. Les habits de marque, la fréquentation des endroits en vogue, les concours de mannequinat nourrissent chez le jeune l'illusion d'appartenir aux people des quotidiens gratuits. L'argent et l'ostentatoire l'emportent dans notre société sur une gestion saine des ressources. Profiter et se divertir selon le slogan Play Now, Pay Later mène à l'insouciance et à l'égocentrisme. Face à cette problématique, il serait peut-être nécessaire d'inclure dans le cursus scolaire une formation en gestion financière, ce type de cours éducatif visant à modifier les comportements inadéquats dans la vie quotidienne a déjà été mis en place avec succès dans d'autres domaines. هنايا Margaret Meadle, Sophie Hardiger et Caroline Duno. Dossier l'argent et les jeunes, Psychoscope 11-2008. Alors هنايا لا ليكتور تاعنا قرينا لو تكست تاعنا وكانوا طلبوا مني هكذا تلاميذ قالوا لي شرحي لنا النص مليح. ما نقدرش نشرحه كلمه بكلمه باسكو ما لازمش تفهموا النص كلمه بكلمه. راني شرحت لكم الكلمات، شرحت لكم جمل احسن تفهموهم وتكونوا حافظينهم احسن ملي تفهموا كلمات وتبداو تركبوا ويكون الفهم ماهوش هكذاك. بون راح نبدا لكم انا نشرح لكم يعني اونغرو هكذا بركه. الوغ نبدا الشرح تاعي. كانت قلنا طلبته لي سورتو تلميذه طلبته لي مليح، قالت لي استاذه وراسك. الوغ اللي ما حبش نشرح له بالعربيه يقدر يحبس وحتى يفوت هذه المرحله. الوغ باش يقول لك دو نو جور لو بوفوار داشا دي جون se voit augmenter et leur mode de consommation a nettement changé. Ces nouvelles habitudes les encouragent à dépenser toujours plus et donc à s'endetter plus facilement. يعني قالك في هذه الأيام القدرة الشرائية تاع الشباب راهي في تزايد وطريقة الاستهلاك راهي ديك تبدلت مليح، اختلفت يعني تبدلت نتمو يعني بوضوح. هذه العادات الجديدة les encourage يعني تحفزهم باش ينفقوا أكثر وبالتالي يدخلوا في ديون أكثر بسهولة. في الواقع هنا في الدوزيام باراغراف قالك في الواقع ils peuvent هنا en effet ils peuvent désormais s'offrir grâce à leur argent de poche ou leur premier salaire des articles onéreux tels que les habits de marque et tout هكذا. avec le développement de la téléphonie mobile دوكا نبدا نشرح لكم. قالكم في الواقع يقدروا هما يهديوا لأنفسهم ولا يشريوا لأنفسهم غراس بفضل مصروف الجيب والراتب الأول اللي رايحين يتقاضاوه، رايحين يقدروا يشريوا أشياء غالية الثمن مثل ألبسة الماركة، مثل
ولا هكذا نقولوا حوايج تاع سبور ايتو لا ميوزيك ايتو. قالك سورتو مع التطور لا تليفوني المهاتفه سورتو سور موبيل كيما نقولوا باغ اكزومبل نلقاو ميسنجر فيسبوك ايتو. هذو الحوايج هذو يقدروا يسهلوا لهم الوصول الى دعم جديد لي جو جدد كيما فري فاير ولا هكذا. يسمى سور فيسبوك يقدر يلعب نورمال، يسمى سهلت له لا تليفوني تاعو هذه باش يزيد يبذر اكثر. هنا راه يعطينا مثال إليستراسيون، راه يعطينا إليستراسيون يعني مثل في الواقع. راه يقولنا على هذا لي جو هذو والانترنت يتو يسمى هو هذا الفيسبوك وهذا الحوايج هذو يسهلوا له لاكسي باش يلحق لهذا لي جو فاسيلمون. راه واش يقول لك هنا سولون انستيتو سويس دو بريفونسيون دو الكوليزم اي دوطر توكسيكوماني، يعني على حساب المعهد السويسري للوقايه من كيفاش يقولوا الالكوليزم اللي يشربوا الخمر، الالكوليزم والله غير نسيتو ماشي المخدرات الخمر، يعني المتعاطين الخمر دوطر توكسيكوماني كيما المخدرات توكسيكوماني يعني كيما المخدرات الادمان على المخدرات. راهم يشوفوا بلي لو نومبر دو جون كي يوتيليز الانترنت دو فاسون ديميزوري بطريقه غير مدروسه وغير متناسبه، يعني راه يقول لك راه في تزايد، راه ليك حتى 100,000 حتى 15,000 دو بلس لا ديموكراتيزاسيون. يعني هنايا وراه كاين ثاني كيما هذا لو كوست هذا راه يساعد ثاني في الانترنت، يساعدهم يعطي لهم سهولات ماليه باش يقدروا يفواياجيو باش يقدروا يسمعوا هكذا، يقدروا يلقاو رواحهم في ديون كي بو لي زامني اسونديتي. يعني هو راه يسهل لهم، يقدر يقول لهم بار فاسيليتي دير فواياجيتو يسمع هكذا يسهلوا، وراه اللي كيديروا في الديون اكثر ويديبونسي اكثر. عندنا بليزيور فاكتور كونفيرجون. هنا راه يهضرنا على لي كوز تاعنا اللي كي اكسبليك لو كومبورتمون ديبونسيي تاع وشي هو الحوايج اللي راهم لي كيشرحوا لنا ولا راهم يوضحوا لنا هذاك السلوك نتاعو تاع التبذير. هذاك هو الانديفيدواليزم ولا الفرديه ولا لو ريفو دو لا موديراسيون، رفض الاعتدال. عندنا هنايا يسمى كاين بزاف هكذا حوايج لي بارني ما يحبش يدخر المال. هنا كاين بزاف هنا ماركت، كاين بزاف متاثرين بحوايج مثل هذا بيبلز هذا سي هنا شغل دائما يحبوا هنا باغ اكزومبل متاثرين بالماكينه هذه اللي يحبوا لي كونكور دو ماكينه، يحبوا باغ اكزومبل يحبوا يكونوا في هذا بيبلز هذا دي كوتيديان كشغل مجله هذه تاع اسمو. كاين هنا يحبوا لارجون اي لوستونتاتوار، يحبوا التفاخر ولا الدراهم والتفاخر. هنا وشي ثاني عندنا هنا يحبوا متاثرين ثاني هذه بلاي ناو باي لايتر. هنايا كشغل هنا راهو لي كاين ثاني في الانترنت، هنا كاين بزاف حوايج ثاني في الانترنت يشجعوا على الالعاب واسمو. المهم دائما يتهوروا بدراهمهم. هنا كي شغل هذه كي شغل كيما اللوطو هذاك ولا هكذا كشغل يلعبوا ما نعرف لا يربحوا في لي كورس وهذاك شغل بالزهر. face à cette problématique مقابل هذا الإشكال il serait peut-être nécessaire سيكون من الضروري أن ندخل في أن ندرج في المناهج الدراسية d'inclure dans le cursus scolaire une formation en gestion financière، يعني تدريب أو دراسة على التسيير المالي في لا في كوتيديان في الحياة اليومية، فيزون التي تهدف إلى تغيير السلوكات تاع غير لائقة لي جون للشباب. واعره بزاف بالعربيه ولا غير سمعي لي برك راني. فالمهم راكم فهمتوا ان شاء الله هكذا. المهم هذا هو. دوكا نروحوا للاسئله. الاسئله تاعنا ها هم. Le thème traité dans ce texte, الموضوع المطروح في النص, la société de consommation incite les jeunes à dépenser de plus en plus.
يعني les jeunes dépensent de moins en moins. Les jeunes ne trouvent pas où dépenser leur argent. هذه واضحة بزاف باللي هذه باسكو علاش هو قالك la société de consommation incite لا سوسيتي دو كونسوماسيون اللي فيها الانترنت وفيها هذو الحوايج وكل تدفع الشباب الى الصرف اكثر، الى تبذير اكثر. يعني كيما هذيك لا سوسيتي كيما كاين لو كوست، كيما كاين هذه بلينا وهذو مانكينا، هذو كامل كشغل سوسيتي لا تيليفوني كلش هذوك شغل التطور هذا هو اللي قلبنا نديبونسيو اكثر. صافي هذا هو اللي صحيح. على حسب واش لقينا وكل في النص نتاعنا لقينا بزاف. ها وراه شوفوا ها لقينا ها انكوراج ا ديبونسي توجور بلوس. كاين بزاف ها مود دو كونسوماسيون نيتمون شونجي، ها اوغمونتي، هادو كامله راهم يشرحوا لنا نفس الشيء. دوكا نروحوا لحاجه واحده اخرى. السؤال الثاني سي نوفيل زابيتود انكوراج ا ديبونسي توجور بلوس اي دونك ا سانديتي بلو فاسيلمون. يعني هذه العادات الجديده راني شرحت بلا ما نظل نشرح. نروحوا نحوسوا على الجمله هذه اللي عطاوها لنا، لازم نحوسوا عليها لازم ونلقاوها. ها هي وراهي، ها هي راني وجدتها على بالي ما نلقاهاش ونبدا نحوس. ها هي لازم تحوسوا عليها وتلقاوها. ها هي لا فراز تاعنا. واش قال لكم؟ دو كال ابيتود ساجيتيل. شوفوا دو كال، شوفوا ماشي وحده بركه، دو كال، ها دو كال زابيتود ساجيتيل. صافي هنايا رايحين نحوسوا نلقاو شحال من وحده، نلقاو نبداو نقراو من قبل. سي نوفيل زابيتود يوليو على اللي فاتوا. وينهم هذو لي زابيتود؟ دو نو جور لو بوفوار داشا دي جون سو فوا اوغمونتي. يعني رايحين نهضروا قبل وينهم على لو بوفوار داشا، القدره الشرائيه. ومن بعد لو بوفوار داشا دي جون سو فوا اوغمونتي، يقدر هذا بون لو بلوتو نقدروا نديروا هذه لا فراز كامله. ها le pouvoir d'achat des jeunes se voit augmenter et leur mode de consommation a nettement changé. هاهم زوج، هذو هما les deux habitudes اللي كي encourage les nouvelles habitudes هذو جدد اللي خرجوا لنا. دوكا رايحين نشوفوا كاستيون واحده اخرى. quelles sont les causes؟ وشي هما les causes؟ les causes هما، سمحوا لي برك نحوس على les causes. باردون ما لقيتش الورقه برك، سمحوا لي برك نبص عليها. الوغ لي كوز تاعنا هما لا كوز هي لا سورس، لا كوز هي لو فاكتور، لا كوز هي لوريجين، لا كوز هي لا غيزون، لا كوز هي لو موتيف. صافي هذو كامل سينونيم لهذاك. نروح نحوس على النص نتاعنا. قال لك فهموا مليح لا كيستيون. قال لكم quelles sont les causes qui expliquent le comportement dépensier des jeunes. دوكا رايحين نشوفوا لو comportement dépensier des jeunes وين راه يهضر فيه. En effet, ils peuvent désormais s'offrir grâce à leur argent de poche. هنا راه يعطينا ماهوش يعطينا لا كوز، هنا يعطينا برك منين راه يجيب، منين راه يجيب الدراهم برك باش يشري وباش. مي هنا راه يشرح لنا واش هما لي كوز، يعني لي فاكتور اللي يسمى اللي راهم يعاونوا هذاك الشاب هذاك باش ينفق اكثر. يعني ما هي الاسباب التي تشرح هذا السلوك، وش هو الاسباب اللي دفعاته به يلحق لهذا يديبونسي. جبدناها هاي وراهي plusieurs facteurs difficiles à redresser, citant d'abord le fait d'une société l'individualisme et دايما نقول لكم دوروا على هذو او le refus de la modération et de l'épargne. هام ثلاثة هذو هما الجواب تاعنا. ومن بعد رايحين نشوفوا سؤال واحد اخر. 4 répondez vrai par vrai ou faux. Les jeunes dépensent beaucoup d'argent parce qu'ils gagnent suffisamment. شوفوا les jeunes، نشوفوا وينها الصحيحه وينها البارتي. les jeunes dépensent beaucoup صحيح.
d'argent parce qu'il gagne suffisamment. Est-ce que parce qu'il gagne suffisamment? لا ماشي هنايا c'est pas automatiquement. Par exemple هنايا je sais pas هنايا كي نقولوا je sais pas. alors هنا ما تقولناش حنا باللي لي جون راهم يديبونسيو بوكو باسكو راهم يربحوا بزاف. non, les jeunes d'aujourd'hui ne s'intéressent pas à la mode et au luxe. C'est faux. Est-ce que les jeunes تاعنا تاع دركا ne s'intéressent pas au luxe? non, les jeunes vivent dans le rêve d'un monde artificiel. صحيح حبوا يعيشوا un monde artificiel يعني حياة خيالية ولا. donc روحوا دوكا صافي هذه faux vrai. complétez le tableau ci-dessous يعني اللي في الأسفل par les expressions suivantes. achat d'habits de marque يعني شراء الألبسة تاع الماركة. dépenses modérées إنفاق معتدل. utilisation d'internet de façon démesurée استعمال الانترنت بطريقة غير متوازنة غير مدروسة. هنا épargne son argent يعني الادخار. نروحو نشوفو bon gestion de l'argent mauvaise gestion de l'argent. رايحين حنا سوا هما هادو يقترحوهم منا هما من عندهم وحنا نحوسوا على هادو في النص، سوا يمدوا لنا هادو يكونوا كاينين في النص ويقترحوا لنا هادو، سوا يكونوا في ربعه في النص، سوا يكونوا عندنا في النص غير هادو ويعكس لنا وحده، هو بالذات اللي يعكس، ما كانش في النص وحده اللي يعكسهم. صافي على حساب صافي انا واش نروح ندير، نروح نحوس عليهم في النص، لازم نروح نحوس عليهم في النص، انا نحوس عليهم ونعاود نجي لكم. الو حنا نحوسوا عليهم في النص ونشوفوا نستنتجوا الاشياء سوا يكونوا في النص ولا، المهم حنا نستنتجوا. هو واش قال لك هنايا، انا لقيت هنايا لي زابي دو مارك انترنت دو فاسون ديميزوري، باسكو علاه لازمنا نشوفوا على حساب الكاتب ماشي على حسابنا حنايا. هو واش راه يشوف، هو راه يشوف باللي هنايا باللي سماها مرام لي زابي دو مارك، قال لك هنا يسمى رانا نهضروا على حاجه مش مليحه كامل، هنايا رانا نقولوا باللي يسمى لي كوز تاعنا لي اكسبليكيو لو كومبورتمون تاعنا تاع الديبونسي. هذا كاين هاو هضرنا على لي زابي دو مارك يعني غاليين، هو اسمه من بين هذا لي كومبورتمون. واش قال لك، قال لك refus de la modération et de l'épargne، يعني هو يرفض l'épargne، يعني هنايا صافي هذا l'épargne هو سلوك جيد bon gestion de l'argent، بصح هو يرفضه، يعني ها راهو l'épargne هو الادخار صافي نولي ولا هنا صافي هو شغل من العكس نتاعنا. ها شوف le refus de la modération et de l'épargne، يعني ليبارن هي لا بون جيستيون، هو ماهوش يدير في لا بون جيستيون، ماهوش يسير مليح باسكو راهو يرفض الادخار. مادام هو راهو يرفضو حنا راح نديرو هنايا بون جيستيون دو لارجون. صافي ديبونس موديري انفاق باعتدال، ايبارن سون ارجون تجي هنايا، ومن بعد هنايا اشا دابي دو مارك نديروها هنايا، وانترنت دو فاسون ديميزوري نديروها هنايا. هاي وراهي الانترنت دو فاسون ديميزوري، هاي هنا اللي درناها في بلاصه اللي نهضروا فيها على المساوئ تاع. روحوا دركا نكملوا، روحوا للسيس هنايا غولوفي دو تكست 4 مو اكسبرسيون ريلاتيف ا لارجون. هنا راح نديروا الشون ليكسيكال تاع لارجون. قال لكم هو شوفوا غولوفي دو تكست 4 مو 4 تاع كلمات او اكسبرسيون، يعني 4 تاع لي زيكسبرسيون ولا 4 تاع لي مو. هنا لازم تتقيدوا بالشي اللي قالكم، ما ديروش زوج كلمات وزوج اكسبرسيون، قالكم 4 يعني 4 يعني ماشي يا اما 4 في هذه يا اما 4 في هذه. لو كان ندير له باغ اكزومبل كلمه واكسبرسيون راه ما يحسبلكش، علاه يروح لكم هكذاك الكلمات وانتوما ما على بالكمش. شوفوا هنا لو بوفوار داشا اكسبرسيون، mode de consommation expression، وراهي فاسيلمون نقدروا نديروا لي زابي دو مارك
نسالوا رواحنا نقولوا واش كاين علاقه بين لي زابي دو مارك وبين لارجون. بيان سور لازم لك لارجون بزاف باش تشري لي زابي دو مارك فهمتوني. هذه مارك هي اللي تبين لنا باللي معاه. زيدوا بار اكزومبل نقدروا نشوفوا dualisme. المهم فهمتوا ابوبري. هنا دونك عندنا قلنا لو بوفوار داشا، عندنا مود دو كونسوماسيون، عندنا ابي دو مارك، ارتيكل اونيرو، ها اشياء غاليه الثمن. مادام غاليه الثمن يعني علاقه مع الدراهم. نبدا نقول واش هو العلاقه بين هذيك وبين هذيك. عندك ما نبعدوش من بعد ارتيكل دو سبور، ما نبعدوش شويه خاطر هنا بعيده شويه، سيو تكونوا قراب احسن. بون 4 مو تلقاو لاشا، تلقاو بار اكزومبل راهي dépenser, s'endetter, وراهي l'argent. كيما هذا ثاني اكسبريسيون premier salaire، l'argent de poche. بصح كي تشدوهم وحدهم salaire argent هذو يسمى. اخي فهمتوني يا جماعه ولا ما فهمتونيش؟ بالك راني كاتبه في الاجوبه تاوعي. صبروا. كيما 4 mots: dépenser, l'achat, s'endetter, salaire. 4 expressions: le pouvoir d'achat, le mode de consommation, article onéreux, premier salaire, argent de poche. هذو كامل يقدروا يجيو هنايا. بصح لا قالوا لكم 4 mots تكتبوا هذو، ولا 4 expressions تكتبوا هذو. لا درتوا ان مو هنايا و 3 expressions تروح لكم هذيك لو مو. باش برك نولهكم باش ما تقولوش. نروحوا دركا لهذا 7. Face à cette problématique, il serait peut-être nécessaire d'inclure dans le cursus scolaire une formation en gestion financière. قال لك هذا لو كونديسيونيل. راني دايره الحصه تاع الكونديسيونيل، روحوا البلاي ليست راني منظمتهم ثما راهم هايلين. لازمكم تشوفوا الكونديسيونيل، ما فيها حتى هضره، باسكو الكونديسيونيل دائما يخرج. بصح نعطي لكم اليوم واحد الطريقه احسن. لو كونديسيونيل اكسبريم une certitude, un souhait ولا un doute. certitude يعني تأكد، souhait تمني، لو دوت هو الشك. شوفوا نعطي لكم واحد العفسه هايله باش تلقاوها يعني بلا ما تكسروا ريسانكم. شوفوا كيما وحده تقرا عندي انا كي درت لهم هذا سوجي باسكو انا خلصت لهم البروغرام، حبيت باش ندخلوا في لي سوجي. درنا حلينا هذا سوجي هذا، خليتهم يعني على حسب النيه تاعهم. قالت لي مدام هذا سي لو دوت. قلت لها علاش؟ هي يعني ذكيه وكلش. قالت لي مدام باسكو كاين بوتيتر. هي كاينه بوتيتر بصح شوفوا ما تعتمدوش على هذو، ما تعتمدوش عليها. اعتمدوا على واحد الحاجه. ديروا سوات، تستعملوا لو فيرب سويتي ولا استعملوا لو فيرب بون سيرتيتود. نحيوها من بالكم باسكو علاش؟ باسكو الكونديسيونيل سي ان مود دانسيرتيتود ماشي ان مود دو سيرتيتود. نستعملوه نهار نكونوا شاكين في ديك الحاجه باش تصرى. لانديكاتيف صح هو تاع لا سيرتيتود، ان سوي هو التمني، لو دوت هو الشك. قعدونا هذو الزوج. نبداو دائما هما يعطوا لكم وحده خارجه ماهيش معاهم واثنين مع بعضها. سويتي ولا دوتي. نتوما راحين تستعملوا هذو لي فيرب في لا فراس. راحين تقولوا فاس ا سيت بروبليماتيك اون سويت d'inclure dans le cursus scolaire une formation de gestion. نحن نتمنى أن ندرج في هذا الكورسوس سكولير. لا جت هذه يعني هذه. نحن نشك، لا ما تجيش نشك، خطأ صافي. لو سوي ها استعملناها يعني نحن نتمنى أن ندرج في الكورسوس سكولير صافي صحيحة يعني هو لو سوي. تفهمنا يا جماعة؟ لما فهمتوش عاودوا هذا المقطع شحال من مرة. روحوا دركا
وانا راني شوفوا نقول لكم انا ما عندي مانيش نحوس على الساعات، وعلى ما انا ما عندي حتى ماني دايره دوسي، ماني دايره حتى حاجه، راني نحط في لي فيديو وراني نخدم. والله العظيم ما على باليش اصلا. خير على بالكم يوتيوبر في الجزائر ما عنده حتى قيمه. اذا انا راني غير نخدم معاكم برك، وان شاء الله برك تجيبوا الباك تاعكم. هذا واش نحوس برك ثاني اكثر، نحوس تكبر القناه هذه اكثر ان شاء الله بكم انتوما، وان شاء الله تدوا نتائج اكبر في البكالوريا ان شاء الله. عندنا هنا الويت. شوفوا الويت هذه لا كيسيون دو سانتيز، يقولوا لها لا كيسيون دو سانتيز. هذه لا كيسيون دو سانتيز سوا يمدوا لكم نص ويقولوا لكم املأ الفراغات، سوا يعطيو لكم هذه le pouvoir d'achat des jeunes a augmenté. يعني القدرة الشرائية عند الشباب تزايدت، وطريقة et leur mode de consommation a changé، وطريقة الاستهلاك تغيرت. قالك pensez-vous faire partie de ces jeunes؟ هل تعتقد أنك ستكون يعني من هؤلاء les jeunes؟ dites pourquoi en 2 ou 3 lignes. أنا خدمتها كيما قلت لكم، أنا دائما نخدم على الورقة تاعي هذه. باش علاش انايا نحب نخدم على هذيك اللي خدمتها لكم في الباك، باش ما تقولوش هاي بعدت مليح. انا نحب ماذا بيا نكون قريبه للمستوى نتاعكم، باسكو لا نقدر نخدم وحدي ونتفلسف وكلش. اسكو رايحين تربحوا؟ ما مش رايحين تربحوا والو. انا حابه نكون اقرب ليكم باش نتوما تقدروا يعني تفهموني، ونهار تكبروا ان شاء الله في الجامعه تحبوا تزيدوا تطوروا اكثر تطوروا اكثر. حنا نحوسوا دوك على الباك برك، ماناش نحوسوا باش نتفلسفوا هاي راهي لا كيسيون دو سانتيز. روحوا هاني دايره الفيديو هذه دربوا عليها مليح، راهي هايله، طريقه تهبل يعني هايله. لا كيسيون دو سانتيز واش راح نديروا؟ راح تشدوا هذه لا فراز هذه، هاي ديروا وي فرانشمون. بون هنا زدت حوايج يعني زدتهم، نتوما معليش زيدوا شوفوهم احسن خير. وي فرانشمون جو نو فو كاش با جو فو فريمون. هنا درتها هذه في التكست ارغيومونطاتيف لا برودكسيون ايكريت، هذاك ثاني راهو داخل في لا سينتيزا برودكسيون ايكريت ثاني داخله. وي فرانشمون جو نو فو كاش با، يعني نعم في الحقيقه ولا بكل فرانشمون يعني هكذا. جو نو فو كاش با انا ما نخبيش عليكم. جو فو فريمون ابارتونير ا سيت كاتيجوري، يعني راني حابه بزاف نكون من هذه الفئه دو بيرسون. alors moi j'ai la conviction qu'il faut. bon انا نقراها قبل ومن بعد نشرحها لكم بالعربيه. oui franchement je ne vous cache pas je veux vraiment appartenir à cette catégorie de personnes. alors moi j'ai la conviction qu'il faut parcourir le monde et être à la page. moi personnellement je crois fermement que l'argent honnêtement gagné me procure du plaisir, et d'autant qu'il me permet de répondre à mes besoins quotidiens. يعني قالك هنا وي فرانشمون، يعني انا فرانشمون يعني بصراحه ما نخبيش عليكم، انا نحب نكون مع هذا الشباب هذو. الوغ موا اذا انايا عندي اقتناع تام باللي لازم باركورير، يعني نكون على نعرف كلش لو موند يعني هكذا، اي اتر على باج هكذا باركورير لو موند، يعني نلتحق بالعالم هكذا ونكون نعرف كلش واش كان واش صاري فيه. موا بيرسونيلمون جو كخوا فيرمومون، انا يعني انا شخصيا اظن يعني بقوه ان الدراهم يعني لارجون النقود التي يعني ربحناها ب اونيتمون يعني اونيتمون يعني بشرف هكذا نقول اونيتمون ببروكور دو بليزير، يعني تهديني تعطيني البليزير اكثر، كي مو بيرمي دو ريبوندر ا مي بوزوان. ثاني تسمح لي باش نحقق كل الاشياء متطلباتي اليوميه. بون هذه راح نشوفوا الكونت روندو dans cet article ولا dans ce texte. bon اللي يعرف l'article يعرف، اللي ما يعرفش يدير في هذا النص، ولا باسكو هذا نقولوا زعما ارتيكل النص الا كان كي شغل اكزورتاتيف ولا نقدروا نقولوا ارتيكل احسن. الا ما عرفتوش بلي اكزورتاتيف ديروا دون سو تكست وخلاص. دون سيت ارتيكل سون تيتر rédigé par. alors dans cet article intitulé ما عندوش le titre حاجه pardon. dans ce texte ou là dans cet article son titre rédigé par
وتحطوا لوتور هذا وتحطوه اونتر غيومي احسن. تيري 2 حذروا هذوا لازم تحذرهم بزاف هذو لي بريبوزيسيون. تيري 2 وتحطوا دوسيي راهي دوسيي لارجون لي جون بسيك حتى هكذا. تقدروا تحطوا بارو ولا بوبليي لو وتحطوا لا دات. لوتور اكسبوز ان كونستا نيجاتيف كيما مالفين نهضروا خاطر هذا اكزورتاتيف يعني راه عرض لنا حاجه نتيجه غير مليحه ماهيش مليحه كي وتحطوا هكذا بهذه السهوله يعني سورتوني نهضر على التلاميذ اللي عندهم مستوى شوي ضعيف هكذا ديروا expose un constat négatif qui est وتحطوا la société de consommation incite les jeunes à dépenser de plus en plus هكذا. ومن بعد ils jugent qu'ils peuvent s'offrir grâce à leur argent de poche ou grâce à leur premier salaire plusieurs choses précieuses. راهو يشوف ils jugent que هاهي تنحي هذو en effet ولا تقدروا تبداو تقولوا il voit que le pouvoir d'achat des jeunes se voit augmenter, leur consommation a nettement changé et que ces nouvelles habitudes les encouragent à dépenser. Selon lui, voilà, ils jugent qu'ils peuvent désormais s'offrir grâce à leur argent de poche ou leur premier salaire des articles onéreux tels que des habits de marque, des articles onéreux تحبسوا ما تمدوش الأجوبة. On بعد ولا plusieurs choses précieuses. Puis il passe à nous citer plusieurs facteurs. Il passe à nous citer plusieurs facteurs convergents pour créer une situation individuelle. Citant d'abord le fait حتى لهنا تحطوا حتى لهنا. On بعد il a illustré son point de vue par l'exemple de l'Institut suisse pour mieux pour donner plus de crédibilité à son message. De crédibilité à son message. وما في الحقيقة ماهوش auteur واحد كاين plusieurs auteurs بصح أنايا نسيت درتها il. Enfin, il propose d'inclure dans le enfin تقولوا par exemple il propose d'inclure ولا il trouve qu'il serait peut-être nécessaire d'inclure ولا il invite l'État d'inclure dans le cursus scolaire يعني على حسب واش راكم على حسب القدرات تاعكم. Enfin, il propose يقترح d'inclure dans le cursus scolaire une formation en gestion financière visant à modifier les comportements inadéquats dans la vie quotidienne. هنا هزينا صافي لا فراز برك كيما ما تنساوش هذه فيزون بهدف لازم يسمى لو بوت نتاعنا علاش inclure le cursus scolaire visant à modifier le comportement ولا dans le but تقدروا تستبدلوها dans le but de modifier. ومن بعد نهضروا هنايا الا كنتم متاكدين باللي هذا اكزورتاتيف ولا ديروا لما كنتمش متاكدين هذه غير ما ديروهاش. Le destinataire dans son texte veut donner des arguments pour changer cette situation vers le meilleur. الا كنتوا يعني ما تقدروش تفهموا مليح وكلش ديروها هذه مع كلش مع لي تكست كامل ديروها هذه. ان شاء الله تكونوا فهمتوني مليح وان شاء الله ما كنتش طولت عليكم بزاف. وإلا طولت عليكم انا راني ندير في الطلبات تاعكم نتوما اللي تحوسوني نشرح وتحوسوني هكذا هاني شرحت لكم وان شاء الله تكونوا فهمتوا مليح. نخليكم ونقول لكم سلام.